المرض اللي عندك اسمه ربو قصبي. من تفتح هذا الباب وتطلع اسمه تحسس. أهلا وسهلا مشاهدينا الكرام. اليوم بحلقة جديدة من بودكاست نفس، وضيفنا الكريم دكتور مضر زكي الخير الله. أهلا وسهلا ومرحبا، اهلا تفضل وسهلا ومرحبا محمد حبيبي. عزيزنا دكتور غالي. اليوم إن شاء الله نتطرق لبعض الأسئلة والأمور اللي يعني تجي للناس المرضى خطية اللي ما عندهم معلومة أو خلفية بالمعلومات عن الأمراض وهذه الأمور. فأول سؤال عندنا هو الشخص اللي من يتمرض مرض بسيط تسبب له قحة، فهذه القحة يمتى تكون هي خطرة أو ناقوس خطر بالنسبة لهذا الشخص، ويمتى هي فد شي عابر بسيط اللي ممكن 7 أيام وتختفي، أو ياخذ فد علاج بسيط بالبيت مباشرة وينتهي الموضوع. بسم الله الرحمن الرحيم. اشكرك محمد حبيبي. قبل لا ابدي راح انا اعطي فد ملاحظه كلش مهمه، اللي هي تفاعل المريض ويا الطبيب. ليش مهمه هاي؟ لانه الطبيب من يتعب على المريض حتى يشخص المرض، احنا من يجي المريض يم الطبيب يشرح له حالته، يكمل فحوصاته ويرجع. المفروض الطبيب اكو 3 شغلات اي انسان ضميره حي والاخلاقيات المهنيه الطبيه تتطلب 3 شغلات. الاولى، اشرح للمريض شنو اللي ببالي من تشخيص، واشرح للمريض شنو الفحوصات اللي سويتهن وليش سويتهن، وبعدين افسح له المجال حتى يسالني اسئله. فاحنا بهاي الحلقات اللي انا اشكر استضافتك اليوم، واتمنى الصحه والسلامه يعني مشاهدينا الاعزاء، حتى يبدي المريض يسال حتى يفتهم شنو التشخيص مالته. هواي مرات يجي مريض يقول لي انا ما افتهمت شيء من الطبيب. وعلى الطبيب ايضا من يشرح، وان شاء الله اليوم بالحلقات، بلغه مفهومه للمريض، حتى بعدين المريض توصل الفكره بصوره كامله ويسال الاسئله الصحيحه بخصوص هذا المرض. بالنسبه للقحه، القحه طبعا هي وحده من اعراض التنفسيه، واعتياد القحه تجي من القصبات الهوائيه، اعتياد القصيبات الهوائيه اللي اصغر من القصبات الهوائيه، ومرات من الحويصلات الرئويه اللي هي حبايبنا يسمونها الفشافيش مال الرئه. الفشافيش مال الرئه اللي يصير بها تبادل الاكسجين وثاني اكسيد الكربون، يعني الاكسجين والدخان، والقصبات الهوائيه القصيبات الهوائيه اللي هي توصل الهواء للحويصلات الرئويه. فاي التهاب بصوره عامه نسميه التهاب بالجدار او احتقان بالقصبات الهوائيه يسوي قحه، او تشنج بالعضله اللي هي موجوده بالقصيبات الهوائيه. طبعا احنا بالموسم مال الشتاء نشوفه هوايه. ليش؟ من الانفلونزا، التهابات الفيروسيه، وهاي تسوي قحه لان هي تسوي التهابات بالقصبات الهوائيه. السؤال المحدد اللي تفضلت به مهم. يمتى المفروض المريض يراجع الطبيب؟ اولا اذا هو يحس عموما تعبان من ناحيه يعني جسمه بنحول، سخونه قويه مثلا، يذب بلغم بلون، المفروض يراجع، لانه ممكن القحه سببها التهاب شديد مثل ذات الرئه، ويتعالج بسهوله ويقوم بالسلامه المريض من عنده. هاي وحده من عنده. اثنين، اذا القحه طولت اكثر من 3 اسابيع وما تحسنت، حتى لو هي اكثرها مثل ما تعرف التهابات فيروسيه يراد لها مرات حتى 12 اسبوع يلا تطيب، بس مرات اذا صارت اكثر من 3 اسابيع احنا نقول خصوصا لعمره 30 سنه فما فوق او مدخن او اثنينهن المفروض يراجع. هم من ضمن الفحص ما تكون اشعه حتى نتاكد القحه ماكو فد شيء لا سمح الله مرض مزدن او فد شيء هو سبب القحه الاشياء طولت وياه. والنقطه الثالثه انه اذا وياها دم، السعال الدموي، خيط دم او دم، بهاي الحاله المفروض المريض يراجع حتى يتاكد ليش ذب دم ويا القحه مالته. ثلاث انواع من القحه اللي تطول، اللي بيها عموما المريض تعبان ويطلع وياها بلغم وسخ، والثالثه اذا وياها سعال دموي. دم. وطبعا اخر شيء اكو القحات المزمنه، هاي فتح حلقه ثانيه لانه هذا بحر بحد ذاته، اللي هي مرض علاجات الضغط تسويها، تحسس قصيبات الربو بحد ذاتها هم يسويها، وراح اكيد نحكي عنها في يوم من الايام. الاسترجاع المريئي مرات حتى بدون جاري وحموضه، ومرات الماده المخاطيه تنزل من الانف، احتقان يصير ويسبب قحه لانه يقطر على الاوتار الصوتيه وينزل بالقصبه الهوائيه. بس هذا له حلقه اخرى. شكرا جزيلا على سيدك حبيبي دكتور حبيبي. الغالي. طبعا احنا اليوم حلقتنا مو بس بصدد يعني موضوع طبي فقط،
حتى ما يكون جاف كلش. إيه هو بصدد يعني موضوع توعوي أكيد. يوصل كل بيت إن شاء الله. تمام. وشكرا زين على الشرح هذا. لا طبعا العفو حبيبي. أكفد موضوع آخر عندنا اللي إيه هو الناس تخاف من كلمة ربو، نعم فمن يدخل الدكتور ويطلع تشخيصه تحسس أو ربو، نعم أو هو يعني يرتاح من يسمع إنه أنا طلع عندي تحسس ما إيه طلع عندي ربو. نعم كلش يخافون من هذا نعم. الموضوع. فشنو الفرق بين التحسس والربو يعني؟ كلش خوش سؤال. مرات بالشقة أنا ويا المرضى مالتنا أقول لهم أنا بهاي الغرفة يمي ويم دكتور أو الدكتورة الفلانية، المرض اللي عندك اسمه ربو قصبي، من تفتح هذا الباب وتطلع اسمه تحسس. يضحك المريض يقول شنو الفرق؟ أقول لهم لا ماكو فرق بيناتهم، بس واحدة من عندهن نتعامل وياه بصورة علمية، حتى احنا نمشي على علاجات رصينة معتمدة على إرشادات عالمية معترف بها. والثاني حتى ما ياكلون راسك من توصل للبيت، ربو قصبي كيت وهاي، وبعدين تصير خبصة بالموضوع. طبعا أنا أتوقع يعني الشيء الغريب، أنا أشتغل ببريطانيا وأشتغل بالعراق. طبعا بريطانيا عندهم مخاوف أخرى بأمراض أخرى لأسباب أخرى، بس موضوع الربو القصبي وموضوع البخاخ مو بس بالعراق، بالدول العربية عموما موضوع شائك جدا. وللأمانة أنا بالحقيقة سعيد، يعني من بديت أشتغل هواي بالعراق وأروح وأرجع وهاي، لو تسألني مثلا بال2015 وقبلها وهسه لا، الوعي صار هواي أفضل، الناس بتتقبل الموضوع أكثر حتى لو تقول ربو قصبي، لأنه شافوا بصورة عملية شلون ممكن إنسان يتحسن على العلاج الوقائي وقبلها متبهدل. وحدة بالتاريخ أنا شاك أنه سبب الناس ليش تخاف من الربو القصبي، لأن يسمعون مثلا كانوا قبل الربو القصبي هو اعتيادي، يصير احتقان بالجدار مال القصيبة الهوائية، القصبات الهوائية القصيبات الهوائية، ويصير اكو تشنج بالعضلة الموجودة. تمام؟ هاي كلش مهمة النقطة. فالعلاج الوقائي على الاحتقان، والعلاج اللي هو رأسا يخفف يعني المسكن خلينا نسميه، يشتغل على تشنج العضلي الموجود بالقصيبات الهوائية، بس هذا ما يعالج المرض بحد ذاته. وهاي النقطة كلش مهمة. في أيام زمان ما كانت متوفرة هواي من هاي العلاجات الوقائية، احنا هسه بخير الحمد لله والشكر. فما كانت متوفرة، فشي يصير من واحد يوقع بالربو القصبي أو تحسس القصيبات الربوي، يوقع اعتياد يمته وقت المغرب وجه الفجر. ليش؟ لأنه الغدة الكظرية تفرز مادة الكورتيزول اللي هي فسلجيا موجودة بجسم الإنسان، هاي تخلي رخاوة تصير بالعضلة الموجودة بالقصيبات الهوائية والاحتقان الموجود، فيمتى تقل بالليل تصعد الصبح، فيمتى يتبهدل المريض ويركضون بين الطوارئ ورا المغرب. زين، إذا بذاك الوقت أيام زمان حظر تجوال مثلا والوضع الأمني ما مستقر، وصلوا للمستشفى يعطونه العلاج المسكن مو العلاج الوقائي بالضرورة، لأن هذا المتوفر بالحكومة اللي يسمونه الفنتولين الأزرق، البخاخ الأزرق دكتورة حطوا له هاي المادة ما يقيسونها بصورة صحيحة، يقول لك كم سي سي، 2 سي سي، 4 سي سي، 5 سي سي، هو هيك يعني، غير الواحد يقيسها بالمقياسات العلمية، ملغرام مايكروغرام، مو سي سي، لأنه شركة عن شركة تختلف. فيحطون سي سي بكيفهم، يصير هواية الجرعة أكثر من اللي يحتاجها المريض. هي ما راح تسوي أثر على المدى البعيد، بس يسوي ممكن خفقان إذا واحد حط هواية من عندها. هاي الصوش مو بالعلاج نفسه، بجرعة العلاج اللي اعطيناها احنا بالبداية. زين، صار المريض زين ارتاح ورجع للبيت، بس وانت ما اعطيته علاج وقائي، يمتى راح ينتكس؟ اليوم اللي وراه، يمتى راح ينتكس مرة ثانية؟ اليوم وراه، ويوميا مرتاحين عليه، وصار إلا ياخذ هذا يلا يصير زين، تعود على العلاج. بس تصور خلفيتها هاي. هسه الحمد لله ويا التوعية بدأت الناس تفهم هذا الموضوع، انه احنا من نشخص تحسس قصيبات الربوي اولا يطمئنون، لان الاغلبيه الغالبه 90 الى 95% من الناس اللي نشخصهم تحسس قصيبات الربوي خصوصا الاطفال، اذا التزموا بالعلاج الوقائي امورهم طيبه جدا، وقليل يراجعون بعد اطباء، وقليل يصير عندهم انتكاسات يعني حاده من تحسس قصيبات الربوي، بس كون يلتزمون بالعلاج الوقائي. واخر نقطه طولت عليك حبيبي، آخر نقطة أنه إحنا العلاج يجي بطريقة البخاخ. ليش؟ أو الطوز يسمونه، لأنه الله نعرف بالعقل والمنطق يقول أنه أنا دا أريد أروح للبصرة أروح لها قبل، مو أروح لبغداد البصرة، صح؟ فالعلاجات إذا أكو مثلا كبسول أو شراب أو أبرة تفتر الجسم كله، توزع مضاعفات جانبية حتى توصل القصبات الهوائية اللي أنت هاي المضاعفات الجانبية في غنى عنها. فاش سووا الأوروبيين؟ صنعوا المادة العلمية نفسها، بس 1/1000 أقل من المادة ذيك كانوا يعطونها بالشراب وبالأوبر، 1/1000 أقل بالمايكروغرام مو بالملغرام، وحطوها بالبخاخ حتى توصل بصورة مباشرة للقصبات الهوائية
والمريض يكون في غنى عن هاي المضاعفات الجانبيه اللي تجي ويا العلاج. ولهذا السبب، بس لانه بعدهم هم رابطين، اكو ربط بالبخاخات القديمه اللي هي مسكنه فقط مو علاجيه وقائيه، صارت الناس تتخوف من موضوع البخاخ. بس حتى هاي الحمد لله وشكر بدأت الناس تتقبل هذا الموضوع هواي اكثر، لأن راح يتعود عليه. لا لا، هو المرض مزمن، ممكن متقطع الموسمي، حال داء السكري مثلا، اكو على الحميه فقط، اكو بس حميه ومنظم، واكو ناس حميه ومنظم وعلاجات وابر. الربو القصبي كذلك، اكو الدرجه المتقطع الموسمي الدرجه الاولى يسمونه، اكو الدرجه الثانيه، الثالث متوسط الشده، الرابع، وخامس شديد الشده. خامس شديد الشده اذا اخذ المريض العلاج مالته بالصوره الصحيحه الوقائي يمثل تقريبا اقل من 5% من كل الربو القصبي. فاحنا دائما ناكد انه قاعد ياخذ علاجه بالصوره الصحيحه وملتزم بعلاجه لو لا، لان الاكثريه الغالبه هو المفروض يستجاب للعلاج، ولهذا سبب ناكد على هذا الموضوع. فذني الملاحظتين مهمه، التحسس القصيبات الربوي والربو القصبي ماكو بيانات فرق، نفس الشيء، بس وحده من عدها تتحسس من عند الناس من يسمعون الكلمه، بس هو المصطلح العلمي هو هذا الربو القصبي. وليش انا اكد عليه؟ وليش انا اتمنى يعني مشاهدينا الكرام ينتبهون على هذا الموضوع؟ لان احنا بنسميه حساسيه تحسس، كاننا نريد نقشمر نفسنا انه هذا الشيء راح اطيب من عده، بس مو بالضروره. مرات الطفل اذا عنده احتقان بالجدار مال القصيبات الهوائيه يراد له سنتين علاج وقائي، ما عنده مضاعفات جانبيه، بس 75% احتمال انه من يوصل عمره 16 سنه 18 سنه راح اقدر انزله وين؟ انزل للدرجه الاولى اللي هو المتقطع الموسمي، اللي ما ياخذ علاجه بصوره صحيحه يوميا رايح وراجع يصير تيبس بالجدار مال القصيبات الهوائيه، فمعناها الدرجه مال العلاج مالته ما راح يكفي، لازم اصعد بايه وياه بالعلاج، وعلى الاكثر يبقى على علاج مزمن على المدى البعيد. واخر شيء احنا بالنسبه لنا كطبيب انا شخص المرض، الدرجه مال التحسس القصيبات الربوي يصعد ينزل ويا المتابعه ويم الله عز وجل مو يمي. فالمريض يقول لي يعني انا ما طيب هذا شلون دكتور؟ يظل يفتر بس وحتى واحد يسمع الحكايه اللي يريد يسمعها، واخر شيء خطيه مرضانا يتعبون وهاي، واخر شيء يقول خلاص دكتور هو فعلا مزمن وانا تعبت وياهم، وتقول له يابا هاي مو نشله حتى ويطيب منها بنادم، المفروض اكو اراده علاج وقائي حتى يلتزم به المريض ويرتاح. عاش سيدي حبيبي الحبيب، الله يعزك ان شاء الله. طبعا اكو فد معلومات حلوه هسه انت حكيتها وتفرحنا طبعا، انه الوعي زايد عند الناس، انت بموجب احتكاكك المباشر نعم بالمرضى وتشوف نعم اكثر من مكان بالعالم، نعم فتشوف هذا التطور اللي جاي يصير. ايه الوعي زايد وتوفر العلاجات الوقائيه كذلك نعم همين، هذا الشيء افضل بهواي. كلش هاي الشغل المعلومات تفرحنا يعني. اكو فد موضوع همين مهم اللي هو مشكله العالم كله، التدخين. ايه التدخين تأثيره مو بس تأثيره، إذا شخص ما يقدر، عنده ضعف بالإرادة وما يقدر يترك نعم التدخين، نعم وتشخص حالته ربو نعم وكتبوا له علاج وجاي ياخذ العلاج لكنه ما يقدر يترك التدخين، نعم هل يا ترى هذا العلاج راح يكون فعال وبنسبة شقد نعم إذا ما ترك التدخين، نعم أو مجرد بس قلله بشيء بسيط يعني؟ حلو. طبعا انت مساء اعطيت ملاحظه عن مرضانا، انا افترض الدنيا كلها واشتغل ببريطانيا واشتغل هنا، مرضانا عموما هواي ارواح. يعني انا احب مرضانا حتى هناك اتعامل وياهم طيب وهاي، بس تحس مرضانا ممتن من تعطيه نصيحه، بس يريدك انت تحترمه، ما يريد اي شيء ثاني ترى، وبخليها على الله وراضي بهذا الشيء. بس مرضانا عموما انا اشوفهم جدا مريحين، بس انت اشرح له بصوره تعامله بانسانيه، بس ما يحتاج اكثر من هذا. تدخين، التدخين فد قضية معقدة جدا، لأن هي بالحقيقة دولة لازم تشتغل على هذا الموضوع، لأنه الوقاية خير من العلاج. فحتى قبل لا تصير كل الأمراض الأخرى اللي أكيد حلقات أخرى رح نحكي عنها، لا سمح الله سرطان الرئة، انسداد الرئوي المزمن، توسع القضيبات الاحتقاني اللي ممكن مرات يتأثر صورة سلبية إذا واحد بقى يدخن، قسم من أمراض التليف الرئوي، غير الربو القصبي اللي أصلا عنده ويدخن نارجيلة، شيشة أو تدخين عادي هذا التباكو، اثنين هن يأثرون بصورة سلبية. هذا يراد له برنامج ضخم من قبل الدولة، والوعي هذا الحلقات اللي احنا موجودة حتى الواحد يساعد على انه هو يقطع التدخين. ليش؟ لان انت اذا ما بديت التدخين من البداية ما راح يصير عندك ادمان. ولقوا هم بالدول المتطورة هسه من صار اكو يسمونه public health ban، منعوا التدخين بالاماكن العامة وطبقوا القانون هذا، رأسا نزلت نسبة التدخين. فهو هاي احسن حل لموضوع التدخين. إذا بدأ الواحد من أكثر المواد اللي هي يدمن عليها الإنسان النيكوتين، بس بما أنه التدخين ما يسوي لك هاي المشاكل الأخرى مع المخدرات، أشاك والمشاكل مع المخدرات، زين الناس تاخذ وتدخن، بس كلش مزعج الموضوع لأن صعب تبطل من عنده إذا أنت بديت. قسم من الصعوبة
يعني عضوية فسلجية، لأنه القنوات اللي موجودة بالخلايا بالأعصاب تعتمد على مادة النيكوتين، قسم من عندها نفسية، صعب واحد أو خليط من ذني الاثنين. فأكو ناس تشوف عنده عزيمة وإصرار يقول أنا بعد خلاص هذا شاربي هسه بحقطع التدخين، وبعد فعلا ما يرجع له، عنده إرادة وعزيمة، بس بالحقيقة هو نفسي أكثر من ما هو عضوي. أما اللي هو متعود عليه بصورة عضوية يطبع عليه جسمه، لازم صورة تدريجية هو يقطع التدخين. كانت اكو علاجات كلش ناجحة، فارينكلين وببروبرين أقل نجاحا من الفارينكلين. بس مشكلة الفارينكلين إجا فترة بالعالم كلش انشهر، وإحنا وفرناه بالحقيقة فترة بالعراق، بس انقطع حسنا، طلع به مضاعفات جانبية على المدى البعيد فسحبوه من السوق، فقمنا إحنا ما نقدر نكتبه. اكو علاجات أخرى بس بدون عزيمة وإصرار من المريض وخطة عمل حتى ويقطع التدخين، ما راح كلش يستفاد منها المريض. العلاج اللي بيه نيكوتين او الباتش اللي يحطها، اللزقه اللي يحطها على ايده، تفيد مو ما تفيد، بس لازم تعطيه الجرعه الصحيحه. يعني اذا هو مثلا باكيتين يدخن فما فوق تعطيه 21 ملغ، اذا اقل ممكن 14 ملغ حسب شنو هذا الباتش. وهاي هذا ان شاء الله نوفرها احنا مستقبلا، العلاج وهاي الشغلات. فعلا مرضانا خطيه بدون هاي المساعدات صعب هو يقطع التدخين. اللي عندنا احنا كنا نحكي عن ربو القصبي، اللي يدخن قبلها بساعة وراها بساعة، إذا دخن وأخذ البخاخ خلال هاي الساعة ما راح يشتغل البخاخ، مفعوله ينتفي. فالمفروض هو يعرف قبلها بساعة وراها بساعة المفروض يقطع. النارجيلة يقول لك أنا بس نارجيلة أدخن دكتور ما أدخل سجاير. النارجيلة تقريبا الساعة من النارجيلة، أو إذا كمل وحدة من ذني تساوي 20 سجارة باكيت. إيه زين، غير الأمراض المعدية إذا هو مثلا قاعد لمقها وما بها فلترات صحيحة. أنا شايف كم حالة انتشار مثلا تدرن أو فيروسات أو بكتيريا من وراء النارجيلة. فيعني موضوع التدخين بيه تعقيد، بس مو معناها الواحد ما يقدر. ومرات أنا عملي ويا المرضى، يعني أنا أفضل أنه المريض ينجح يقطع التدخين بدل ما أقول له لا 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 التدخين وآكل راسه، لأن هواية من المرضى للأمانة خصوصا الكبار يعني زحمة من عنده، يقول لك أنا رجال كبير أنا مرة كبيرة، يجي هذا بقد ابني بيت حفيدي يضل يعاتبني ويحكي علي ويطي بي قدام أهلي وذويه، وبعدين أنا يقعدوا يركبوا نص بالبيت. فلا، أنا اعتيادي هذا الموضوع حساس. فأنت من تحكي ويا المريض خصوصا أنا كبير، تقول له مثلا يمه أنا كلش أقدر أنه صعب واحد يقطع التدخين بس ما بيها مجال، أنت هسه هذا الجهاز نفختي بيه هواية متأذية الرئة من هذا الموضوع، وأنا الخيار يمك، وأنا مو أجبرك على هذا الشيء، بس أريد أشرح لك الموضوع أنه أنت ورا فترة زمنية راح يأذيك حيل هذا الموضوع، تقومين منا لهنا ما توصلين صح. فاستقلالية المريض حتى يروح يغسل وجهه يروح يسبح يبدي يعتمد على الآخرين، أنت شلش بيها تطيفة السبب. هو راح لازم يوازن، يقول أنا ما أريد أعتمد، ما حد بينا يريد يعتمد على واحد إنسان آخر بشغلة تمريضية أو هاي، صح ولا لا؟ وبعدين تصير واقعي، مثلا واحد يدخل 20 جيجا 30 جيجا باليوم، يمه أنت عدش 5 جيجا باليوم، هي راح تفكر صعب الخمسة بس بيها مجال، مثلا وحدة ورا كل وجبة هاي 3، واثنين للمسامر، وفد أسبوع أسبوعين يصير أنا عندش 2 وجبتين من عندهن وراها جيجارة ووحدة للمسامر، وراها شهر أسبوعين شهر وحدة باليوم، هي هاي الوحدة بس أنت هاي الوحدة حتى تهدأ الأمور. بعد أنت إذا صفيتي على 3 وحدة راح يصير عندك العزيمة والإصرار والثقة بالنفس أنه حتقدرين تقطعين التدخين، ويصير بصورة تدريجية وأنت ترتاحين من هذا الموضوع. ووراها حتى ما ترجعين هذا الموضوع، الحلقات اللي موجودة بالمحيط، زوجك، اختك، صديقتك، انت اللي تشتغل وياهم، ربعك اللي انت تختلط بيهم، اللي يدخن يمك راح ترجع للتدخين. بس انت اذا راح تقيد نفسك وما تظل انت يعني تعرض نفسك لهذا المحيط، لا راح تقدر تقطع التدخين بصورة بها ديمومة اكثر. اي فهذا موضوع التدخين. هو بالحقيقة موضوع التدخين هذا حلقة بحد ذاتها، بس هذا ملخص مفيد للموضوع ان شاء الله. شكرا جزيلا حبيبي. دكتورنا. طبعا الوقت وياك يعني الله يمشي يسلمك. بسرعة، الله يحفظك حبيبي. وإن شاء الله لقاءنا قريب، وشكرا على هذه المعلومات القيمة. الله يحفظك حبيبي. أعزائنا المشاهدين إن شاء الله نلقاكم قريبا بحلقة جديدة من بودكاست نفس. دمتم بخير.